يا الله، السلام عليكم متابعينا، حياكم الله. اليوم ان شاء الله سفره وعندنا خطار من اهالي كربلاء وبضيافه اخواننا بيت فيصل. ان شاء الله سفره كلش حلوة راح تعجبكم، ومجموعة ان شاء الله بينا البركه، وخليكم ويانا اليوم بالشوي مال السمك. وعد انت البركه. ويانا وعد اليوم بضيافه وعد الفيصلاوي. اليوم كلش مبدع وعد، اليوم قلبها قلب. ان شاء الله راح تعجبكم، لان اليوم السفرة ويا ناس اغلى ناس واخوان وعشرة قديمة ويانا من اهالي كربلاء. خليكم ويانا ان شاء الله وشوفونا ايش نسوي. حاليا وصلنا الحديقه، هاي الحديقة قريبه على الامام عبد الله بن علي. وصلنا خطار واحنا طبعا منورين، وهم اليوم منورين السفرة. يا اهلا وسهلا، هلا بكم. طبعا المكان شوية تعرفون، لان هواي تجي ناس عوائل هناك، تجي سفرات، فالمكان شوية ما منظف، بس ان شاء الله راح تعجبكم القعدة هاي من عمر. يا اهلا اليوم وسهلا. ويانا ناس عزاز من اهل كربلاء والشرف فيهم. كاظم ابو جواد. حبيبي. نورتنا يا بعد روحي. طبعا اليوم ما قصر. اهلا اليوم وسهلا. هذا بغبشه كل اهلا وسهلا. واخوانا بيت فيصل كلهم بعد موجودين ان شاء الله. حياكم عليوي. كاظم، ما ننسى عباس الفيصلاوي، شوف حن عليكم ويزعمت عيني يا اخوي. ابو جاسم، طبعا محمد المياحي من اهالي كربلاء. طارنا من كربلاء. خليكم ويانا، نجهز الشغل ونرجع لكم ان شاء الله. والله نسونا براحتك طبعا. طبعا الآن سديت الصوت لأن كان يأذن الأذان، وسديت الصوت وأنا مخلي موسيقى على المقطع. اليوم مطافى، اليوم الخير. ايه. والله كانت سفرة ما تنمل، لأن عندنا خطار من محافظة كربلاء، تحياتنا لهم، وكانت سفرة كلش حلوة. لا تسكت على الجريح، لا لا لا، لا تسكت على الجريح، منين ليش تخاف؟ ولا تبقى ابيض قلب، لا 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 لا، لا تبقى ابيض قلب وتصير مثل القطن وانت بزمن نداء. ما دام مثل العرق أنا ما دام ما دام ما دام ما دام ما دام مثل العرق مدفون وانت عدل، مدفون وانت عدل، يا موت من لا تخاف. تحمل ظلام الزمن، تحمل ظلام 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 الزمن، أسرارك انت شمع بس تشتعل تنشاف تنشاف، صاف وعذب تنشرب، صافي وعذب تنشرب، اخبط اطباعك مليح، اخبط اطباعك مليح، ما تنشرب ما تنشرب تنعاد، وتنام ليلك هني، وتنام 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 ليلك هني، وتمشي على طولك بعد ما تمشي ما تلتاف. نصيح. تريد تعبر نهر وجت خناجر يد وانت بلا مشفايف شفاف. انا ما طاح حملي بطر، ما طيح ما طاح ما طاح ما طاح ما طاح. أنا ما طاح حملي بطر، واخرع على سطح الحمل جواه تلقى اشتاق. سلتين راح سوى سلتين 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 راح سوى سوى سوى. سلتك مشت للعنيب وسلتان للصبصيب. بويا يا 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 شكرا على عزومية بالخدمة أهلا وسهلا. نعم وعلي خضر وصويب، الله يوفقك وخير رحم الله والديك. طبعا هنا انتهت حلقتنا، كنا متونسين بها بضيافة أهل كربلاء وتحياتنا لهم. وانا اتمنى جميع واحد يشوف المقطع هذا يشترك بالقناة وما راح يخسر، بالعكس راح يتونس اكثر. وكان معكم كاظم المالكي على التصوير، وتحياتنا جميع متابع.